Bonsoir, chers étudiants du quatrième semestre. Alors, dans le cadre de cette série de vidéos, on va essayer de vous présenter les éléments de cours relatifs à la comptabilité des sociétés. Alors, il faut commencer par le commencement, c'est-à-dire il faut introduire la matière de la comptabilité des sociétés. Alors, avant de définir la notion d'une comptabilité de société, il est judicieux de définir la notion d'une société commerciale. Alors, qu'est-ce qu'on entend par une société commerciale? C'est un contrat entre deux associés au moins qui apportent des apports en nature ou en numéraire pour donner lieu à la création d'une société commerciale. Alors, il y a واحد العقد بين واحد جوج ديال الشركاء au moins اللي تيجيبوا لنا des apports en nature ou des apports en numéraire pour donner lieu à la création d'une société commerciale. هادوك les apports en nature ou les apports en numéraire هما اللي كيشكلوا لنا le capital ديال ديك la société. Donc بالنسبة لنا les apports en nature هما بأي حاجة en nature مثلا fonds commercial, matériel, outillage, stock de marchandises, mobilier de bureau, أي حاجة en nature. Les apports en numéraire هي أي حاجة liquide, argent en banque. Donc هاد الجوج ديال لي زابور تيشكلوا لنا لو كابيتال سوسيال ديالنا باش نكريو لا سوسيتي ديالنا. داكوغ. دونك شنو هما الانواع ديال الشركات اللي كاينين؟ عندنا لي سوسيتي دو كابيتو، عندنا لي سوسيتي دو بيرسون، وعندنا لا صاغل. بالنسبه لي سوسيتي دو كابيتو كتكون لا ريسبونسابيلتي ليميتي او زابور، يعني لاكسيونير تيكون مسؤول على لي زابور اللي جاي با بلوس، يعني اوكا وقع ان بروبليم ما غاديش نسيزيو ليه لي بيان بيرسونيل ديالو، غادي نكتفيو بداك الشيء اللي جايب وصافي. دونك هنا لا كان شي بغينا اونوريو لي ديت تنبيعو لي زابور ديالو صافي حبس. بالنسبه لي سوسيتي دو بيرسون لاكسيونير كتكون لا ريسبونسابيلتي ايليميتي، يعني لاكسيونير لاسوسيي، ماشي نقولوش انا اكسيونير، لاسوسيي ماشي يكونش ريسبونسابل على لي زابور ديالو اونيكمون، يعني اوكا وقع ان بروبليم اون بو سيزير لي بيان بيرسونيل ديالو. حاجه اخرى هنا كتكون لا سوليداريتي اونتر لي اسوسيي، يعني الا كاين واحد لاسوسيي ما ليبيغاش لابار ديالو الاخرين تيخلصوا عليه، صحابو اللي معاه تيخلصوا عليه. داكوغ. Donc هنا كتكون la responsabilité illimitée وكيكون le caractère de solidarité entre les associés. مزيان. بالنسبه لهاد لي سوسيتي دو كابيتو، الناس اللي تيجيبوا راس المال لي زابورتور دو كابيتال تيتسماو دي زاكسيونير، ولا كونتر بارتي ديال داكشي اللي جابوا وداكشي اللي تيقبضوا تيتسمى اكسيون. هنا الناس لي زابورتور دو كابيتال تيتسماو دي اسوسيي، تيتسماوش دي زاكسيونير، ولا كونتر بارتي ديال لو كابيتال ديالهم ديال داكشي اللي جابوا تيتسمى اون بار سوسيال. مزيان. نمشيو للصاغل. بالنسبه للصاغل عندنا الصاغل هي سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي. هاد الصاغل هي اون فورم انترميديير ما بين لي سوسيتي دو كابيتو و لي سوسيتي دو بيرسون. مزيان. بالنسبه لنا الصاغل فيها لا ريسبونسابيلتي ليميتي بحال لي سوسيتي دو كابيتو، يعني لاكسيونير لاسوسيتي يكون ريسبونسابل على لي زابور ديالو با بلوس بحال لي سوسيتي دو كابيتو. وبالنسبه لي زابورتور ديال الكابيتال تيتسموا دي اسوسيي بحال الشكل ديال لي سوسيتي دو بيرسون. دونك لي زابورتور ديال الكابيتال تيتسموا دي اسوسيي، و لو دروا سوسيال ديالهم ولا كونتر بارتي دو كابيتال كتسمى اون بار سوسيال ولا ريسبونسابيلتي ليميتي. دونك هاد الصاغل راه فيها شويه من لي سوسيتي دو كابيتو شويه من لي سوسيتي دو بيرسون. مزيان. دونك منين عرفنا شنو هي اون سوسيتي كوميرسيال وهضرنا على لي فورم ديالها، الوغ دابا غنعرفوا شنو هي لا ديفينيسيون كيس كون نونطون بار لا كونتابيليتي دي سوسيتي. الوغ لا كونتابيليتي دي سوسيتي سي لونسومبل دي اوبيراسيون comptables spécifiques aux sociétés commerciales dès leur constitution jusqu'à leur dissolution ou bien jusqu'à la liquidation. Donc هما واحد العمليات اللي مرتبطين غير بلي سوسيتي، وهاد لا كونطابيليتي دي سوسيتي ما هي الا لا سويت ديال لا كونطابيليتي جينيرال اللي شفتو في بيان سور اللي شفتو في لو بروميير و لو دوزيام سيمستر ديالكم. دونك هادي لا سويت ديال لا كونطابيليتي جينيرال حتى هي كتبازا على لو ميم برينسيپ اللي هو لا بارتي دوبل. لو ميكانيزم ديال لا بارتي دوبل، سي جو ديبيت ان كونت ou plusieurs comptes, je dois en contrepartie créditer un compte ou plusieurs comptes pour garder toujours l'équilibre entre débit et crédit. Donc voilà, هادشي اللي تنقصدو بلا كونطابيليتي de société. Il y a l'ensemble des opérations comptables spécifiques aux sociétés commerciales. Donc ما كيخصولناش les entreprises individuelles تيمتعلقين غير بلي sociétés commerciales
دونك هاد لي زوبيراسيون سبيسيفيك او سوسيتي من لا كرياسيون حتى فاش كيتسدوا حتى لا ليكيداسيون. فوالا دونك وهادشي كونفورميمون ان كادر ليغال اي ريغلومونتير. بطبيعه الحال كيعتمدوا على ما هو قانوني وما هو يعني الاشياء اللي كينظمها القانون. دونك من حددنا ديفينيسيون ديال لا كونطابيليتي دو سوسيتي غنشوفوا شنو هو البلان ديال الكور ديالكم. لو بروميي شابيتر ديال الكور ديالكم غيكون متعلق بيان سور بلا كونستيتيوسيون des sociétés commerciales. مزيان يعني التأسيس ديال لي سوسيتي كوميرسيال شنو هما لي زيتاب ولا لي زوبيراسيون كونطابل اللي كنديرو في لا كونستيتيوسيون. لو دوزيام شابيتر يكون متعلق بلا ريبارتيسيون دي بينيفيس. كيفاش نقسمو لو بينيفيس ديالنا، لا ريبارتيسيون دو بينيفيس. Troisième chapitre يكون متعلق بلي زوبيراسيون دو موديفيكاسيون دو كابيتال. يعني لي زوبيراسيون دو موديفيكاسيون دو كابيتال سوا à la hausse soit à la baisse. يعني سوا فاش نأوغمونطيه سوا فاش تنديمينيو سوا فاش نامورتيوه. لو كاتريام شابيتر اللي تقدروا ديروه تقدروا ما ديروش هو لا ليكيداسيون. La liquidation des sociétés commerciales. Au cinquième chapitre, voit les opérations de fusion. Les opérations de fusion des sociétés. Donc, parce qu'on a la société, mais la société, soit on a une société nouvelle, سوا واحد لا سوسيتي كتابسوربي اون اوتر سوسيتي. دونك بهذا غنكون وصلنا للختام ديال لا بروميير فيديو. لا دوزيام فيديو ان شاء الله va porter sur la constitution des sociétés commerciales, notamment la société anonyme. الوغ ما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس ديروا جيم وبارطاجي باش لي زامي ديالكم حتى هما يتوصلوا بلي زيليمون دو كور ديالنا د لا كونطابيليتي دو سوسيتي و د الاناليز فينونسيير اللي غنبداو ان شاء الله بروشينمون.